السالفة بشروبها. تحبون العلوم المليحة؟ أسعد الله صباحكم بالخير. تحبون العلوم المليحة؟ هذا واحدنا عنده ذيك البنت المستعدة للزواج وتو شباب في الأربعينات، تقدم له رفيق زلهم من جماعة من القرايب وخاطب وجوزوه تو شباب صغير. جوزوا الذيب وراحت البنت مع رجل، والبنت تو عمرها 17 18 والولد بعد مو بتبين جده في العشرين، توهم شباب من الصار من الجيل التالي. أعرسوا الرجل وافلحوا. المهم يام خذ فترة، كل ما خذ لهم أسبوع أسبوعين الجيل التالي أدنى ما زعله يتزعلون على كسرة التمرة على طول. هلها على ذا المول، كل ما هنا ودها لها، كل ما هنا جاء حطها عندها لها وخذت لها يومين 3 أيام عود وخذاها من أنفسهم، يزعلوا من أنفسهم يرضوا من أنفسهم. الشايب شك في الوضع، يوم هنا قال ميد أم عيالها البنت كمان كل ما هنا عودت تدري إنهم مو بيتحمل مسؤولية، تزعل وياه ودها خذ اليوم بعضهم يقلقس البعض ويتكلم بالتلفون يكلمونها ها حبيبي معود وخذاها. اسمعوا بس يرضوا من بس. هذا الجيل التالي. قام الشايب وقال ميد العجوز فلان كل ما احنا عودت جلست عندي يومين 3 عسها هو مش فيها، قالت علمتها قالت يتهاوشون وعلم ويحط. المهم الشايب انطقت سبده زعل. قال الشايب ذا مضبوط اثرهم علشان اثر ذي طريقتهم علمهم عندي. يوم خذ لهم اسبوع ولا جايين بها منزلها وزرق. الشايب قال عاد اشوفك طب عندي لين ادق عليك توكل على الله، وان دقت عليك ولا ترد عليها والله لا ترد عليها تضحك. راح ذيبان قام الشايب وقال ميد العجوز خذي جوالها خذي منها، قفلوه قال اجلسي. يروحوا يوم يومين اسبوع اسبوعين شهر يا السنيدي. اخبال انا مغري ينتظر الجوال، كل ما دق حسبه الشايب. يام خذ له شهرين مهللات. دق عليه الشايب قال له تعال تعش عندي انا بجهز العشاء تعال. قاعد يريش قال انا حبي يعطيني اياه. المهم راح الشايب ودخل على في البيت وقال ميد العجوز والبنت عندها ترى فلان بيجينا ذا الليل، جهزوا عشاه وجهزوا الكوت والشاي بيتعشى عندنا ذا الليل. تقوم البنت تلعب ريشاتها وتقوم البنية تتخم المدخن وتعرض بها شاح ولاح وتدخل في البيت وتعطله وتلش مغير لها شرقة لا تكح من الطيب من كثر الطيب، ويضبطون الحلا باشكال الوان. والبنت مغيرة تعادي وتعثر وتطيح في ذا الثياب وكلها عشان ذا المقرود اللي بيجي. هالمهم والعشاء والعط والطياب ويضبط العشاء ويام احنا شوي ذيبان جايك هادف. البنية قامت عن مجلسهم زغتها في المدخلين غدا تقول سنة نوت مشتبتها. قام دخل الرجال شوي دخل مغرق كيح وتقهوى الشاي والحل يوم هنا قال طلع عشاء تعشوا. وذا العشاء اللي مسوين الله زيانه. يوم تعشى راسه قال الشعب هلا بغيت تسري في السر وخليك على التلفون. قال له ما قال توكل على الله لين ادق عليك ثاني مره وروح. ذيبان يحسب انه بيعطيه المراه، الشايب محنك بيعطيهم درسنا بيموت ما نساه. سرى ذيبان زاقت الاخلاق معه. سرى الرجال وقام الشايب وراح داخل قال اعطوني فراش فلان بيمسي عندي في المجلس بيمسي عندنا ذا الليل. تقوم البنية تروح تكسر غراش الطيب تصب عليك البطانات طيب ذيك المفرشين زتها في يد الشايب. الشايب طبعا ما يعرفون يرقد برا في الحوش. خذ الشايب البطاطينات وراح وفرشها يوم شاف الريحه طلعت تعق ففرشها في المجلس ندق مكيف مرقد. الشايب يوم انتصف الليل غدا الليل راح نصه وباقي النص. الشايب فحل نام ولا وعاه ان البطاطينة يوم ارتفعت من عند رجالاتهم انسقط مع ذاك المودمي. هم لين يوم تطالت يوم ضمته قالت وينك يا دودي الله يلعنك كانت هيك العشرة وتمتحبحبة منطقة. خلها شوي وهو شاف الوضع ما عاد يخالج ولو ابطى شوي يمكن يجي فضايح. يوم خذ شوي قال الشايب دود انسرى جعل الدود ينشر في عظامت. انا بوتس يقول يوم صاحت يقول في نط يوم راح الثالثة تعدي. امس الشايب كمل نومته عقب ما ينشر شدقه بريط من اللي حضر يقول انت بعد نزل. وامس يوم صلى الفجر فرفع السماعه دق عليه قال فلان عود خذ مرتك خذها. يعود ما صدق على الله يقول ذيبان ما صدق جاك مكيم هم القطها
وراح بها من ذاك اليوم الى اليوم، يقول والله ما عاد تطب باهلها الا من العيد الى العيد، وكل ما جاتهم غطوتها ما تطيح منها. يقول حتى الشايب ابوها تسلم عليه غطوتها عليها. كلها سبة دودي، نعم ابو ذشتوق يا دودي. ها ولو انكم مفلحين من اول ما وصلتوا. الحين ما تشوفها الا من العيد الى العيد، من اول كل اسبوع عندهم يوم يومين وناسه. الحين يقول ابوها ما بالغطوه، كل شيء بالغطوه، الدعوه صارت رسميه. هذه السالفه، ان كانها طيبه فتستاهلونها، وانتم جملوها وعطوني فيصاتكم وانتم خبري. الحين ما